اول حركه بعملها 1 2 صح؟ وارجع تاني. طب 3 بقى حركه كامله. 1 بص بقى عينيا هتروح فين؟ 2 3 بص راحت فين؟ ارجع تاني 1 2 3 يبقى طلعتها على كام حركه؟ رجعتها على كام حركه؟ 3 1 2 3 1 2 3 بعد كده تقوم طالعه معايا كده وارجع تاني. بص عملت ازاي؟ الثانيه والفرده بقى ما بانتش فين؟ في السرعه، لكن عشان اعملها كده بسرعه لازم اتعلمها ايه؟ حركه حركه. الحركه بتبدا منين؟ من المنشأ بتاعها. 1 نص الحركه 2 نهايه الحركه 3 ارجع تاني الم زي ما فردت. 1 بدايه الحركه نص الحركه نهايه الحركه. تمام؟ ده حاجه في علم الايه؟ في علم الحركه مش بتاعنا. ماشي؟ ايديا كده تمام؟ ايديا قدام. خلاص؟ اطلع برجليا اليمين 1 2 3 وارجع تاني. وبعدين اقوم طالع بانهي رجل؟ الشمال. 1 2 3 وارجع تاني. يبقى عملت مره يمين مره ايه؟ شمال. ما انامش بقى على الارض. انا كل ما انام على الارض هيحصل لي ايه؟ الضربه بتاعتي لو سبت فوق هنا والخصم بتاعي جامد انا هقع. لكن انا وسطي ورجلي يبقوا عاملين زي السبعه كده. 1 2 بص بقى وسطي مش هينزل تحت، بص زي ما هو واقف فوق. 2 تمام؟ ارجع 1 2 ما اعملش كده 3. اتفقنا؟ اتفقنا؟ يلا.